دكتور نبيل خوري موجود معنا بفقرة سانتي، اختصاصي بالأمراض الصدرية وأمراض النوم، وموضوعنا اليوم هو موضوع شائع جدا وهو الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم. أهلا وسهلا فيك حكيم وينعاد عليك. شكرا، ينعاد عليك. دكتور، الشخير وانقطاع التنفس أول شيء مترافقين مع بعضهم ضروري إجباري؟ يعني إجمالا 80% من يلي عندهم انقطاع تنفس بيشخروا، بس في 20% لا. اوكي، واللي بيشخروا كلهم عندهم انقطاع بالتنفس؟ هلا الاحصاءات للاسف ما عندنا احصاءات بلبنان. نعم. دائما بناخذ احصاءات امريكا والولايات المتحده. 40% من الامريكان بيشخروا، 80% منهم عندهم سليب ابنيا. اوف، ايه يعني اغلبيه اللي بيشخر عنده سليب ابنيا، بس على درجات متفاوته، مايلد، مودريت، سيفير. هلا بنحكي عنهم. نعم. كيف بنعرف خفيف، متوسط او قوي؟ اصلا كيف الشخير هين نعرفه، بس كيف بنعرف انه في سليب ابنيا؟ يعني الشخص هو بيقدر يعرف حاله، او الاشخاص اللي البارتنر تبعه، او اذا حدا عم يسمعه بالليل كيف عم بينام؟ بيقدر يعرف. هو بيعرف، والبارتنر تبعه الشريك. هلا في عوارض وفي تخطيط. بنأكد بالتخطيط. العوارض هو مشاكل بالنوم، بيوعى بالليل مثل مخنوق مشردق، هيدا إذا هو. وبالنهار بفيق الصبح مش شبعان نوم، بحب دايما يرجع ينام. أو بيوعى وجع راس، بيوعى تمه منشف. وببحر النهار هو قاعد، خصوصي قبل الظهر بينام. إذا ما عم يعمل شيء بحس في عنده تندنس لينام، أو بحس ما عنده نشاط كفاية. نعم. في منهم عندهم ضغط القوي، ضغط اذا بياخد قوي وما عم منه مرجلج الا ما ياخد دوايين او 3، يعني ضغط قوي. منهم عندهم رفلو، يلي بيقوم بالليل كتير كمان على الحمام ببول. هلا في كمان مشاكل جنسيه تنحكي بالموضوع، كتير بتأثر سليب ابنا، بتأثر على مشاكل الجنسيه. ليه؟ من وراء نقص الاكسجين. أوكي. من وراء قله النوم. يعني السليب ابنيا عم بتنقص الاكسجين بكل الجسم. إيه؟ على كل الاعضاء. القلب بنعرف السليب ابنيا. اوكي. هلا بنعرفها انه هو انقطاع بالنفس كلي او جزئي. اوكي. وهالانقطاع الكلي او الجزئي اكيد بيؤدي لنقص بالاكسجين. نعم. نقص الاكسجين على كافه اعضاء الجسم، على الراس، على القلب، على الكلاوي، كله بيخلق عوارض. نعم. هلا مش بس نقص الاكسجين، بصير من وراء نقص الاكسجين في افرازات لهرمونات او مواد هي بتؤدي لبعض العوارض اللي بنشوفها بالسليب ابنيا. مثلا النصاحه. في كتير عندهم سليب ابنيا وهي بتؤدي للنصاحه. يعني في كتير ناس مش بس النصاحه. أيوة. بتؤدي نعم. في كتير نصحي بيقولوا لك ما بناكل شيء وبننصح. هودي بيكون عندهم سليب ابنيا. بالسليب ابنيا في نقص بماده اسمها ليبتين بتصير من وراء نقص الاكسجين، وهيدي الماده بتنصح. بقى بصير في حلقه مفرغه. يعني الناصح بيعمل سليب ابنيا، السليب ابنيا بتعمل له نصاحه، والحلقه المفرغه ما بتخلص الا ما نعالج السليب ابنيا. بس دكتور، السمنه الزائده، قصدي النوم، قله النوم، ما كمان بصير الواحد بده ياكل؟ يعني بصير الواحد بحس بالجوع اكثر، مثل كانه ناقصه انرجي تياخذ انرجي اكثر اجمالا، ولا لا؟ شو يعني اذا ما نمنا منيح بنجوع ثاني يوم اكثر؟ مزبوط هيدي المقوله. إيه؟ انه اذا واحد ناقصه مزبوطه، بس اهم شيء من انه البدانه والنصاحه هي بتزيد السليب ابنيا. أوكي. مش هي السبب. بتزيد السليب ابنيا او بتزيد الشخير؟ بس بتزيد السليب ابنيا وبتزيد الشخير. أوكي. هلا لانه الشخير مثل ما قلنا لك انه وقت اللي بصير فيه تسكير كلي ما بيشخر الواحد، بس تسكير جزئي اللي هو كتير موجود كمان بالسليب ابنيا. تسكير الجزئي بيخلق الشخير. ومش مثل ما كل الناس بيعتقدوا انه الشخير بيؤدي للسليب ابنيا. بالعكس، السليب ابنيا بتؤدي للشخير كمان. لا، هو هيك، مش العكس. لانه الشخير هو صوت بيعمله الانسان ليشد ليفتح المجرى الهواء يلي مسكر من وراء السليب ابنيا. يعني مش الشخير بيؤدي للسليب ابنيا بعكس ما بيعتقدوا الناس. السليب ابنيا بتؤدي للشخير، وخصوصا اذا في تسكير جزئي مش كلي للتنفس. دكتور، شو الاسباب؟ ليه في ناس عندهم اياها وناس ما عندهم اياها غير السمنه الزائده؟ في اسباب معروفه، في اسباب مش معروفه. الاسباب يلي مش معروفه من السليب ابنيا، برايمري سليب ابنيا، يعني بدون سبب،
هو هيدا اغلب اوقات بيجي كمان اريديتير بالعائله. في جان بيأدي وقت واحد بيغفى كعب اللسان، العضل بكعب اللسان والعضل اللي حول مجرى الزلعوم بيرتخوا كتير بالليل، بيسكروا مجرى الهواء كليا او جزئيا. نعم. نحن كلنا بس ننام، يلي ما عندنا سليب ابنيا طبيعي ببعض مراحل من النوم بصير في ارتخاء بالعضل، بس ما بيسكر مجرى النفس لدرجه يصير عندنا سليب ابنيا. بس يلي عنده سليب ابنيا بصير في ارتخاء بهالعضل بعد ما بنعرف طبيا ليش. كأنه بالوراثة، كأنه هو التركيبة الجينية. أيوة يعني وراثيا بتبقى موجودة، وهيدي هي اللي بتأدي للسليب أبنيا وبتأدي للشخير إذا في تسكير جزئي. بس دكتور لما بنقول ما في سبب يعني ما في علاج؟ لا هلا بنوصل للعلاج. اوكي. هلا هيدا ما في سبب، هلا معروف شو المشكل بس مش معروف ليش بيصير هيك. هلا في قسم من السليب أبنيا في له سبب وهو أقل من بورسنتاج تبعه من يلي ما في سبب. يلي عندهم مشاكل بالأنف، سينوزيت كرونيك، التهاب مزمن بالجيوب، اللي عندهم ديفيشن لحمية، انحراف، كل هيدا بيؤدي للشخير وبخلي الإنسان ينام وهو تمه مفتوح. بس واحد ينام ويتنفس من تمه بصير هيدا بيؤدي للسليب أبنيا وللشخير. هاي أسباب معروفة، بنروح بنعالج المشكلة اللي هو بالأنف ديفيشن او اللحميه او السينوزيت كرونيك، بتحسن الشخير، بتحسن السليب ابنيا وبتحسن الشخير. نعم. بينما يلي ما له سبب هيدا بده علاج مدى الحياه. هلا بنحكي ومعروف يعني شو العلاجات. أوكي. مش مزبوط انه ما في علاج، اكيد في علاج لكل شيء. دكتور كنا عم نحكي من شوي مع معالجة صوت، معالجة نطق ولغة وصوت، وكمان حكيت عن الصوت قد ايه بيتأثر بالأكل، يعني بالأسيديتي، بالرفلو بالعشية، قد ايه كمان نوعية الأكل وتوقيت الأكل، إنه مش دغري قبل ما ننام بيأثروا. نعم. كمان على السليب أبنيا بتؤدي للرفلو، بتزيد الرفلو سليب أبنيا، لأن بصير في مثل ما بنقول نيجاتيف بريشر، يعني الإنسان بس يسكر زلعومه بصير بده يشد ليتنفس، تخلق نيجاتيف بريشر بالزلعوم، بيطلع الأكل والأسيد. يعني السليب أبنيا بتزيد الرفلو، وفي كتير مرات السليب أبنيا هي سبب الرفلو الوحيد. يعني اللي عنده رفلو كمان يعني كل شيء نحن عم نفسره بالعكس، كله مرتبط بالسليب أبنيا. السليب أبنيا مرض شائع كتير واسمه المرض الخفي. ليش مرض الخفي؟ قد بقى له عوارض. شوف في كتير عوارض سبب السليب أبنيا. مثلا من بين العوارض اللي كتير مهمين لازم العالم يعرفوهم، عند المرض نسوان اكثر شيء بيعملوا ديبريشن. بس النسوان بيعملوا اقل من الرجال. عند النسوان اكثر من الرجال. بتقلك المرأة عندي ديبريشن وما في سبب، بيطلع انه عندها سليب أبنيا، ما عم تنام منيح بالليل، تراكم قلة النوم تعمل لها ديبريشن، تعمل لها كمان irritability، يعني تعصيب. بس اكثر شيء ديبريشن. يعني المرأة ما عندها اسباب ديبريشن ومعرضه للسليب ابنيا، يعني يبقوا ناصحين شوي او مينوبوز صاروا بعمر مقدم بتقدم، بس يصير في ديبريشن ينبشوا على السليب ابنيا. بنصحوا ينبشوا. بس النسوان بيعملوا قد الرجال سليب ابنيا؟ لا الرجال اكثر، صحيح معك حق، لانه نسبه الرجال عندهم بدانه اكثر، والبدانه تبعهم بتصير بالبطن وبالزلعيم، يعني الفات بيتجمع بالبطن، من هيك بيعملوا كرش اكثر من غيرهم، وبيتجمع بالزلعيم بضيق مجرى التنفس، من هيك بيعملوا سليب ابنيا اكثر رجال من النسوان. معناتها مع العمر كمان له علاقه؟ العمر له علاقه، لانه مع العمر هيدا ما فينا نعمل شيء فيه، بصير في تندنس لارتخاء بالعضل بالزلعيم وبسكر مجرى الهواء. اوكي. هلا الاكزرسيس هون بالتقدم العمر، الاكزرسيس بينعمل قبل النوم، اكزرسيس مش كتير يكون قوي، لان اذا قوي كمان بيزيد للسليب ابنيا. اكزرسيس شو؟ رياضه؟ ايه رياضه قبل النوم، كارديو على الخفيف، كثير خفيف، بساعد كثير على انه تقدم العمر ما يزيد السليب ابنيا. لانه هيدا العلاج الوحيد، بينما الباقي فينا نتوقعهم. اذا بدك نقدر نحكي عن الاسباب اللي بتزيد سليب العوامل اكيد. الالكول مثلا، بيشربوا كثير الكول عشيه، هيدا بزيد السليب ابنيا، بس مش هو السبب، بيزيدها. اللي بياخذوا منوم، اللي بياخذوا لحظه اللي بياخذوا منوم، ايه؟ ما هن عم بيناموا. لا، اللي بياخذ منوم وعنده سليب ابنيا ايه؟ بتزيد له السليب ابنيا. ليه؟ بينما اللي عنده منوم بيرخي العضل. اوكي. بينما ما عنده سليب ابنيا في ياخذ منوم، ما في مشكله. ايه، في كتير اشياء يعني بالسليب ابنيا، شغله
كتير كبيره. بس دكتور نحن كل قصة مفكرينها بالعكس، يعني إيه، مفتكرين بيفتكروا انه الناس بالعكس. الرفلو بيعمل سليب لا، ابنيا هو كله العكس. بالعكس. ايه كله بالعكس. اذا بتحبي بقول لك العوارض العوامل كل اللي إيه. بتسببها السليب أكيد. ابنيا لتشوفي انه تقريبا ما في انسان او ما في اختصاص الا في عوارض بسبب السليب ابنيا فيه. مثلا اذا اخذنا اختصاص النورولوجي، نورولوج، ديبرسيون، التعصيب، وجع الراس، الميجرين، في اوقات بيكون سليب ابنيا سببه. اذا اخذنا بالقلب الفيبريلاسيون اوريكولير، يعني تقطيش النبض، النشاف بالشرايين، الجرحات، اوقات سببها سليب ابنيا. اذا اخذت المعده، الرفلو سببه سليب ابنيا. اذا اخذت الايرولوجي يعني مشاكل البول، بقوم اللي عنده سليب ابنيا كثير بالليل، ببول كثير بالليل، بروح عند الحكيم بقول له عم بقوم كثير بول بالليل وما عندي سكري ومش عارف ليش وما عندي بروستات، بيطلع من السليب ابنيا لانه عم بيوعى اوريدي، لانه عم بيوعى كثير بالليل وبصير في افرازات بتساعد على التبول اكثر بالليل. تشوف انه بكل اختصاص في مشاكل للسليب ابنيا. من هيك بنسميها المرض الخفي، ونصيحتنا لكل الناس كل واحد عنده عوارض او لانه مش دائما في شخير، تنرجع نقول يفكروا بالسليب ابنيا، يكون في هاي اندكس اوف سسبشن اسمه، يعني يفكروا بالسليب ابنيا بكل عوارض بتجي عند المريض. لانه مثل ما قلت لنا بالاول دكتور انه مش دائما بيعطي اشاره الشخير، يعني فيه يكون في سليب ابنيا بس بلا شخير. اغلب الاوقات الشخير يعني اللي عنده شخير قوي اكيد يتوجه على اختصاصي او عياده شخير وسليب ابنيا، واوقات ما في شخير قلت لك 20% ما بيشخروا بس عندهم عوارض اللي قلنا عنها، مشاكل بالنوم وبالنهار بيوعوا كثير وهيدا بنعسوا كثير وفتيج وكذا. دكتور بس شو العلاجات يعني؟ العلاج ومين بده يعالج؟ لانه اليوم كمان نحن ما بنعرف عند اي اختصاص اختصاصيه بهالشيء. هي نحن سوري حكمه البنومولوج يعني البلمونري فيزيشنز، نحن اختصاصنا سليب ابنيا. والاوتورينو؟ الاوتورينو لا، الاوتورينو مع احترامنا لكل الاوتورينو هن بيوجهوا المريض شخصه. مش بشخصه، حتى بيوجهوا المريض لعياده شخير وسليب ابنيا لعنا يعني عفوا لا بالعكس نحن لازم نعرف هيدا الشيء. كل شيء الاوتورينو، الدانتيست، الصحة العامة، حكم القلب، كل الاختصاصات بوجهوا المريض عند اختصاص بالسليب ابنيا اللي هو نحن اغلب الناس بلبنان بالمونري يعني بنومولوج. هلا شو العلاج؟ العلاج دائما له علاقة بالدوغري تبع السليب ابنيا. من هيك بنعمل تخطيط. اول شيء التخطيط بيساعدنا تو كونفيرم لنأكد انه في سليب ابنيا، وثاني شيء بقلنا اي درجة، مايلد، مودريت او سيفير، خفيفه، وسط، يعني اذا شخص بيوعى كم مره مثلا بالليل، اذا بدنا نعطي مثل كيف بنعرف الدرجه؟ الدرجه بالتخطيط بتشوفوا كم مره بيوعى الانسان؟ تحت الخمسه كلنا بنعمل سليب ابنيا بس بيتحملها جسمنا. ما بتاثر على شيء. بين الخمسه وال15 بنقول مايلد، في رقم بيطلع بالتخطيط. بين ال15 وال30 مودريت، وسط، وفوق ال30 سيفير، وفوق ال60 فيري سيفير. شو يعني في ريسك يموت؟ فوق ال30 ايه بيقدر يموت يعني بالساعه. اذا فوق ال30 يعني كل دقيقه بيوقف نفسه كل مره اكثر من 10 ثواني. ايه بيقدر يموت، نقص الاكسجين. صحيح قديش في ناس بيقولوا ناموا ما وعي. في كثير اوقات من وراء سليب ابنيا. دكتور شو العلاجات اللي اليوم العلاجات هو هلا الجولد ستاندرد بيقولوا له، يعني الاساس، العلاج الاساس هو الاوتو سي باب او الاوتو باي باب. هيدي الاباري بنحط ماسك على المنخار او التم او المنخار والتم موصوله على اباري بيعطي ضغط هواء، بصير بفوت الهواء تحت ضغط بيفتح. هيدي للسيفير والمودريت. هلا بامريكا طلع علاجات للمايلد ومايلد تو مودريت غير الاوتو سي باب، كلهم FDA approved، يعني نعمل عليهم دراسات وطلعوا سيف وافكتيف. هن في جوتيير بتنحط بالتم، بتدفش الحنك شوي لقدام. هيدي للارتخاء يلي هيدي مش السبب الغير بس يدفش لقدام الحنك، كعب اللسان اللي ورا ببطل يسكر المجرى بيفتح. هيدي الجوتيير. وفي كمان واحد ديفايس بالمنخار بحطه بالمنخار، يلي ما عنده مشاكل بالمنخار
بيخلق له كمان ضغط بالزلاعين بيفتح. هودي للمايد والمايد تو مودريت، يعني تحت ال20. يعني بين ال5 وال20 اثنيناتهم هول اثنيناتهم. اذا كان مايلد 5 لل15 بيقدر يستعمل يا الجوتير يا الديفايس، وبين ال15 وال20 مش اكثر. فوق ال20 بصير في بده اوتو سي باب. وهلا في كتير ناس ما بيتحملوا الاوتو سي باب. تقريبا 40-50% بالعالم من الناس اللي عندهم سليب ابنيا ما بيتحملوا الاوتو سي باب. مشكله اكبر. ايه ساعتها ولا ممكن ساعتها بده يستعمل الجوتير او النيزل ديفايس. يعني افضل من انه ما يستعمل شيء، هيك بتخف النسبه بالقليله. اكيد اذا فعاليتها كمان مش مثل الاوتو سي باب بالسيفير، بس عندها فعاليه. بس هي الاوتو سي باب شو بتعمل؟ بتفتح المجرى، بتعطي اكسجين او شو؟ بتعطي هيدا اباري بيعطي الهواء تحت ضغط، بفوت الهواء تحت ضغط بيفتح الزلعوب اللي بسكر. ان شاء الله، لانه عن جد مثل ما تفضلت وذكرت هو مرض مخفي، يعني حقيقه مرض مخفي. واهم شيء بيزيد الشيخوخه وبيزيد المورتاليتي. يعني هلا في بلبنان عيادات انتي ايجينج طالعه بيشتغلوا على السليب ابنيا، لانه كثير بتزيد الشيخوخه وبتقصر العمر. من هيك علاج السليب ابنيا، يعني نكتشف السليب ابنيا على بكير ونعالجها بيساعد على قلة الشيخوخة وتأخير الشيخوخة. قد ايه عن جد عم بيكون في تداعيات نحن ما عم نعرفهم، ان كانت نفسية او جسدية او طبية. على السليب ابنيا. صحيح. مع له 30-40 سنة هالمرض موجود. بعد في اشياء كتير مش معروفة فيها، وفي اشياء كتير معروفة وجديدة. خصوصي بالعلاج اللي حكينا عنهم، الجوتير والنيزل ديفايس. دكتور نبيل خوري، اختصاص امراض صدريه وامراض نوم، شكرا كثير لك لهالتوعيه اللي اعطيتنا اياها اليوم. اهلا وسهلا فيك. شكرا. بريك صغير وبنرجع.